نروح نشوف لقاء خاص مع مستر كولر، ومن بعده فاصل، ومن بعده نستقبل خبيرنا التحكيمي كابتن ناصر عباس. أرجوكم انتظرونا. من جديد يا كابتن ايمن، بلتقي معاك عقب انتهاء المباراه وفوز النادي الاهلي باربعه اهداف مقابل هدف واحد. الف مبروك لحضرتك ولكل جماهير النادي الاهلي في كل مكان. معانا حاليا مستر مارسيل كولر المدير الفني للفريق، دكتور خالد الجواد القائم بعمليه الترجمه. في البدايه بنبارك له على فوز المباراه والفوز ال11 على التوالي. شايف تحقيق الفوز ال11 على التوالي ازاي في ظل الظروف الصعبه وضغط المباريات؟ Ja, für mich zählt immer das nächste Spiel. Also ich wusste jetzt das gar nicht, dass das so viele Spiele sind. بصراحة ما كنتش واخد بالي ان احنا 11 ماتش او 11 فوز على التوالي، لان انا ما بفكرش غير ماتش بماتش. Aber es ist natürlich immer schwierig, wenn du nur zwei Tage dazwischen hast. طبعا في صعوبة لما عندك يومين بس او ثلاث ايام بس بين كل مباراة والتانية، ده بيبقى في صعوبة كبيرة جدا، ولما الجو يبقى حر بالشكل ده. Ja, natürlich eine gute Leistung bringen müssen. واللعيبه كمان لازم تأدي اداء كويس، بتجري كتير. Die Erholung ist relativ knapp. الراحات بتبقى قليله جدا مع ضغط الماتشات دي. Ja, wir sind froh, wenn wir dann mal فاحنا سعداء جدا ان احنا ناخد اي يوم اجازه في النص، ده بيدينا قوه. ومع الضغط ده واخر احنا في اخر موسم كمان، الناس كلها في العالم كله بطلت او خدت اجازه، فانا دلوقتي اقدر ان انا ادي يوم او اتنين اجازه للعيبه في وسط الضغط ده. ده هيريحنا جدا ان احنا اللعيبه تفصل عن الكوره شويه عشان تقدر انها تكمل. Und weil ich halt dann natürlich in den Spielen oder in den Trainingseinheiten verlangen wir natürlich volle Intensität und dementsprechend ist das dann natürlich auch der Spiegel, wie wir trainieren, wenn wir dann gut spielen, wenn wir gutes Tempo haben, wenn wir gute Kombinationen drin haben, das widerspiegelt sich. فالاجازات دي بتبقى مهمه جدا ان احنا بنديها من حين لاخر، وخصوصا ان احنا التمارين بتاعتنا بتبقى شدتها عاليه جدا. احنا بنطلب من كل لاعب في كل تمرين يدي اكتر من 100%، فاللعيب بيبقى مدي اقصى ما عنده، فالراحات بتبقى مهمه جدا عشان يقدروا يبقوا واقفين على رجليهم، ما يحصلهمش احتراق، ما يقدروش ان هم يجي لهم اصابات. فاحنا بنحاول ان احنا نهندل كل ده مع بعض عشان نقدر ان احنا نعدي ببر الامان، ويبقى شكلنا ان شاء الله كويس طول الوقت. في ظل كل الظروف ده دكتور خالد، بيقدر ازاي يحفز اللعيبه في ظل ما هم مضغوطين عصبيا جسديا كمان منهكين بسبب قرب مباريات؟ تقريبا احنا بنتكلم مباراه قدامها يومين ومباراه قدامها ثلاث ايام مش اكتر من كده. التحفيز وازاي، خاصه انا دايما في التدريبات بنشوف مستر مارسيل كولر بيتكلم مع اللاعبين دايما قبل كل التمرين. Wie können Sie die Spieler motivieren dann für so intensive Zeit mit diesem intensiven Spielplan? Sie sind wahrscheinlich dann erschöpft mental, aber auch körperlich, dass sie ein Spiel haben, zwei Tage und dann noch ein Spiel. Und in diesem Rhythmus ist es nicht einfach, die Spieler zu motivieren. Wie machen Sie das? Besonders, dass wir sehen, dass Sie immer vor dem Training mit der Mannschaft sprechen. Ja, ist natürlich auch Erfahrung und ich liebe den Fußball und ich bin natürlich auch viel am Spiele schauen, jetzt auch, wir haben zwei Tage frei, aber ich bereite mich natürlich schon wieder vor auf das nächste Spiel und dementsprechend ist halt wichtig auch Kleinigkeiten zu sehen, zu spüren und dann einzugreifen, ne? und die Spieler wachzurütteln und versuchen ihnen dann auch klar zu machen, okay, wir können jetzt nicht locker oder überheblich spielen, sondern wir müssen konzentriert bleiben und das dementsprechend dann umsetzen. طبعا اول حاجه الخبرات، الواحد عنده خبرات كبيره في مجال الكوره، غير كمان انا بحب الكوره جدا. يعني انا مدي اجازه للعيبه يومين ورغم كده انا بقعد اشتغل. يعني حتى ما بدي لعيبه اجازه او راحه انا بقعد اجهز للماتشات اللي جايه. فانا هقعد النهارده وبكره بقعد شغال على الماتشات اللي جايه، بحاول افكر في كل التفاصيل، اركز في كل التفاصيل. لقيت ان اللعيبه بدات تكسل او حد بدا يتعب، بزق اللعيبه، ببدا ان انا اتكلم معاهم، ببدا ان انا اعمل تدريبات معينه، حوافز معينه، بحيث ان انا اخلي اللعيبه دايما في اقصى اداء ليها طول الوقت. بيبقى سهل، بس احنا بنحاول ده طول الوقت عشان خاطر مع ضغط الماتشات دي محتاجين ده جدا. فانا بعشق الكوره، بحب الشغل وبحب التفاصيل، لان في الكوره التفاصيل هي اللي بتفرق في فرق كبيره. خلاص دخلنا على الامطار الاخيره من الموسم، والله يعني الفتره بتاعه الحسم، بيطلب من لعيبته في ظل كل الصعوبات دي، وكمان جمهور النادي الاهلي النهارده اللي هو اتكلم على الضغط، يعني حراره الجو، جمهور النادي الاهلي على طول موجود في اصعب الظروف وموجود ومساند دايما اللعيبه. Was sagen Sie den Spielern dann? Wir sind jetzt in den letzten Metern in diesem Wettbewerb, in dieser Meisterschaft. Was machen Sie jetzt dann aktuell mit den Spielern? Was sagen Sie zu den Spielern und was sagen Sie zu den Fans, trotz dieser Hitze, dass sie versuchen zu kommen, versuchen die Mannschaft zu unterstützen?
Ja gut, jetzt ist natürlich grundsätzlich kennen die Spieler diese Wärme eigentlich eher als wir, was in Europa, wo ständig regnet oder was kälter ist und von daher können sie eher mit dem umgehen. Aber es ist natürlich eine Leistung. Man muss eigentlich den Hut ziehen auch vor den Spielern, dass sie diese Leistung bringen können, dass sie diese Laufintensität, dass sie diesen Fokus abrufen. Aber die Spieler sind sehr professionell und dementsprechend sind wir natürlich froh, dass sie so sind und dementsprechend das umsetzen, was wir von ihnen verlangen. طبعا اللعيبه متعوده على الحر ده يمكن اكتر مني انا شويه انا جاي من اوروبا وامطار واجواء بارده لكن هم متعودين عليها لكن بالتاكيد انا يعني كل الاحترام برفع القبعه للعيبه النادي الاهلي على اللي هم بيعملوه الفتره الاخرانيه في وسط الحر ده احنا بنجري كتير جدا الفرقه كلها بتلعب بتدافع قدامك فده بيحتاج مجهود اكبر جري اكتر بكتير فرغم كده مفيش لعيب بيبخل بنقطه عرق كله دايس كله بيجيب اخر ما عنده رغم حراره الجو ورغم كل الصعوبات ف انا بحييهم جدا على اللي بيعملوه ولسه قدامنا كتير ولسه عايزين نحقق حاجات كتير جدا لسه الفتره الجايه جمهور النادي الاهلي ديفنس من الاهلي Ja, es waren heute leider nicht so viele da, aber ich glaube, die anderen haben alle am Fernsehen zugeschaut. Für die war es wahrscheinlich zu warm, ins Stadion zu kommen, waren lieber bei der Aircondition und haben am Fernsehen geschaut. Aber ja, ich möchte mich bedanken bei denen, die hier waren, die auch in dieser Hitze gerufen haben und uns unterstützt haben und hoffe, dass das nächste Mal wieder mehr ins Stadion kommt. هو طبعا النهارده جاء جمهور قليل جدا على المفروض جمهور النادي الاهلي الجمهور الكبير اغلب الناس واضح انها قعدت في البيت تستمتع بالتكييف قعدت تحت التكييف تتفرج على الماتش ما الحر كان عالي عليهم جدا لكن بحيي جدا الناس اللي جت ان رغم الحراره جت وفضلت تساندنا طول المباراه وبتمنى ان الجمهور يجي يساعدنا احنا في مرحله صعبه جدا من الموسم بنادي اداء كويس بنعمل نتائج عاليه جدا فمحتاجين الجمهور يجي ينبسط وفي نفس الوقت يدعمنا عشان نكمل على كده اخيرا مش هطول عليه هو سؤال شخصي اسمه مرتبط بالارقام القاسمه على جمهور النادي الاهلي خاصه الفوز بنتيجه 4 Ihr Name ist immer dann verbunden mit Rekords letzter Zeit, besonders Rekords. Ja, die haben jetzt dann mit den Vieren angefangen. Ja, aber wir haben die Eins bekommen. Aber das dachte ich, wie gut. Also Rekord ist klar, so schnell wie er spricht, also das ist glaube ich ein Rekord. Also die سرعة كلام حضرتك دي تاخد فيها دي تاخد فيها رقم قياسي انا متهيألي لساني هيتكعبل لو انا اتكلمت بسرعة سرعة كلام حضرتك. بنشكره طبعا ونتمنى له التوفيق ودايما يا رب انتصارات وباذن الله يتوج اخر الموسم ببطوله الدوري. شكرا. كابتن ايمن دكا لقاءنا مع مستر مارسيل كولر يعني يا رب دايما الفوز للنادي الاهلي ودايما في انتصاراته وبطولاته ودايما يا رب بفرحه وجمهور النادي الاهلي فرحان وسعيد وباذن الله رب العالمين نحتفل في نهايه الموسم ببطوله غاليه جدا بطوله الدوري العام الرابعه والاربعين. كمان كابتن ايمن اتفضل.